السلمي يعني، ولازم نأكد على فكرة العصيان المدني السلمي اللي كان حمدين صباحي بيدعو إليها. حمدين صباحي هو أول من أعلن ترشحه مرشحا شعبيا، واعتمد على قاعدته الشعبية اللي موجودة بين أولا الناس وأهله لما كان نائب في البرلمان في بلطيم، وعلى شعبيته اللي موجودة في مصر. وخليني نكون متفقين ان عدد كبير جدا من مثقفي مصر ناخد اتصال. طيب اتصال، اتفضل. ماشي. الو، مساء الخير. مساء النور. مين معايا؟ ندى من نيويورك. اهلا، ازيك يا ندى؟ الحمد لله. اخبارك ايه واخبار الانتخابات عندك ايه؟ تمام، لسه منتخبين النهارده. اديتي صوتك لمين؟ حمدين صباحي ان شاء الله. ان شاء الله. ندى، ليه اشمعنى حمدين صباحي؟ ان حاسه ان هو تقريبا يعني مع احترامي للمرشحين التانيين وبالذات دكتور عبد المنعم مفتوح، حاسه ان حمدين صباحي هو اللي هيقدر ينقل الثوره من الميدان والمليونيات والمظاهرات للحكومه بجد. يعني قصدك ان هو يكمل اهداف الثوره ان هي لسه ما كملتش؟ بالظبط، من الميدان الى الديوان. طيب، في ناس حواليك كتير يا ندى راحوا ينتخبوا، ولا حاسه ان في حاله عدم مبالاه؟ معلش ثواني. نعم، بقول لك في ناس حواليكي اصدقائك كتير راحوا انتخبوا، ولا في حاله من عدم المبالاه؟ لان الارقام اللي راحت وانتخبت مش بالعدد الكافي اللي يعكس الاعداد. بس المشكله اللي احنا خدنا بالنا منها بالذات النهارده كمان لما رحت، يعني في ناس عندها مشاكل في الرقم القومي. صحابي كتير يا اما اللي معاه الرقم بس معهوش البطاقه فمعرفش يروح. في النهارده كان قدامي تقريبا 4 معرفوش اصلا عن موضوع التسجيل، فرايحين على اساس هيصوتوا كده ونسي بقى ان المفروض يسجلوا. ففي ناس كتير ما سجلتش اصلا عشان تصوت، او بعد ما سجلت اكتشفوا ان مش هيعرفوا يصوتوا والمشاكل التانية، فلا العدد قليل طبعا. طيب ندى، معاكي يا احمد شلتوت برضو عايز يسألك سؤال تاني. اهلا بيك يا استاذه ندى. استاذه ندى، حضرتك متفقه معانا ان المثلث الهيكلي او المثلث التنظيمي في مصر لا يجب ان يكون من تيار واحد؟ على سبيل المثال ان الاغلبيه في مجلس الشعب حاليا من التيار الاسلامي او تيار الاخوان المسلمين، واعتقد ان هم ليهم الحق حاليا في التشكيل الحكومي بعد ما اخذوا اغلبيه البرلمان، فهيكونوا ممثلين الحكومه. فيجب ان احنا نخرج من الاطار دوت، ان احنا ما ندعمش اسلاميين في المرحله ديت حتى ما يكتملش المثلث ده. الواحد انتخب حمدين صباحي على اساس ان هو يعني غير الفلول المرشحين التانيين يعتبروا كلهم اسلاميين، فالمفروض ان يبقى فيه يعني مجلس الشعب الاغلبيه اسلاميين، فده على الاقل رئيس هيبقى مدني على اساس ما يبقاش كله من تيار واحد. طبعا ده اكيد تمام. وهو على فكره مش كل المرشحين من تيار الفلول. احنا معانا المرشح الشاب الاستاذ خالد علي مرشح الثوره، والاستاذ ابو العز الحريري، والدكتور هشام، والمستشار هشام البسطويسي. اكيد. هو المشكله يعني الواحد يا ريت نفسه في الاستاذ خالد علي مثلا، بس المشكله طبعا ان يعني في ناس بتخاف يكون صوتها كده هيضيع مثلا، او الفرصه مش قد كده، فبيبقوا مترددين شويه ان يدوا صوتهم لحد من دول. تمام. انت معايا ان ممكن نشوف خالد علي رئيسا في خلال بعد مرحلتين من دلوقتي مثلا كمان 8 سنين؟ انا حاسه ان السبب الوحيد اللي يمكن قلل فرصته دلوقتي ان هو الناس ما لحقتش تعرفه، بس اكيد لو مش الانتخابات ديت ممكن اللي بعدها او الدوره اللي بعدها حاسه مناسب جدا، بس المشكله ان هو ما كانش فيه وقت يعرض نفسه على الشعب بس. تمام. ومن احب اقول لك ان من مصادفات الانتخاب ان فيها صراع الاجيال. على فكره استاذ خالد علي 39 سنه، ومرشح الفلول عمرو موسى 87 سنه او 78 سنه تقريبا، فتقريبا قد عمره.
استاذه ندى، انا بشكرك وبشكر اتصال حضرتك ووجودك وتحمسك للانتخابات وادلائك بصوتك. وبسالك سؤال اخير، صوتك لمين؟ ما احنا قلنا بقى الاستاذ حميد صباح. معلش هو سؤال أكد عليا. هو سؤال تقليدي بس عشان لو محدش كان سمعنا يعرف ان ندى ادت صوتها للاستاذ حمدين صباحي. بشكرك يا ندى لوجودك على راديو كورة هاوس، وبالتوفيق ان شاء الله. ان شاء الله.